الخير البنات، واش راكم؟ J'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. نقول لكم صحة فطوركم، ان شاء الله تكونوا كامل مهنيين وكامل بخير وفطرتوا مليح ان شاء الله. انا جات لكم وصفه جديدة، نتمنى يا واحد من عجبكم راكم رايحين تجربوها. غراتا طبق رئيسي لرمضان هدايا، ان شاء الله تجربوه للفطور، اللي هو غراتا بالخبز تورتيلا هذاك، ودرت له بالحشوه محشي لداخل ب la sauce. ان شاء الله يعجبكم، راكم رايحين تجربوه. اذا عجبكم تنسوا ديرونا abonner وتدخلوا les commentaires البنات، نقول لكم اروحوا نبداو بطريقة التحضير. هنا عندي حبه تاع بصله، حبه طوماطيش، وعندي فلفل، درت معاه الدجاج. هنا توابل ديروا تحبوا، فلفل الكحل، فلفله، توابل كامل. خلوه يطيب مليح هذاك الدجاج تاعكم. كي طيب لكم la sauce هذيك تاع الدجاج كامل، نجوزو لهاد الخبز التورتيلا تاعنا هدايا. La sauce تاعي هي اللي كي بعد ما طاب، وكنت خدمت la sauce tomate عادي. نجيو لك ال plat اللي حنستعمل النهار اليوم. عندي هنا الخبز تاعي، هنا قسمت كل يعني خبزه على اثنين. من بعد حطيت la sauce تاعي وبديت يعني هكا rouler فيها rouler فيها. تحبوا ديروا الفرماج لداخل كيما تحبوا بهاد الطريقة، وتستفوها كامل في ال plat. هنايا شوفوا كنت نسيت، لازم نسبق هذيك la sauce tomate اللي كنت خدمتها باش نحط فوقها هذوك اللي خدمتهم هذوما بالخبز هذايا. كي تحشو بيه la sauce تاعكم، كي تحشو بيها راح تجي بزاف بنينه وش راح تعجبكم. هنا كيما قلت لكم كنت نسيت ما سبقتش la sauce هذيك تاع الطوماط اللي كنت خدمتها. La sauce tomate كيما تعرفوها كامل عاد، درت لها حبه طوماطيش، فلفل كحل، فلفله، ودرت معاها الثوم مسكرفج كامل. واش ديروا كامل les épices، تخلوها طيب. من بعدها اللي كروليتهم كامل هذوما الخبز هذايا وحشيتو كيما وريت لكم. وهذيك la sauce tomate اللي كانت قعدت لي حنزيد نمسح بها من فوق هذا الحشو هذا، فوق الكراس تاعي هدايا، ونديرو الفوق يطيب لنا يشرب لنا مليح، ونديرو من فوق الفرماج ويكون واجد في صحن تقديم. هواك ان شاء الله يا ربي يكون عجبكم، راكم رايحين تجربوه، بزاف ساهل اقتصادي وبنين، طبق رئيسي. نقول لكم ان شاء الله يعجبكم، وراكم رايحين تجربوا. اذا عجبكم ما تنسوش تكتبونا les commentaires، واذا كنتو ما تنساوش ديرونا abonner. نقول لكم نتلاقاو في الوصفات الجايين مع وصفات واطباق لرمضان. نقول لكم تهلاو في وصحة سحوركم وصحة فطوركم، والى اللقاء، الى الملتقى ان شاء الله مع وصفات جديدة.